Hi، كيفكم؟ نحن هون بالبيروت هلا، وكل العيلة أنا وأولادي وجوزي، وبدي أعمل فيديو اليوم عن السؤال إنه من وين أنا، عشان في كتير أسئلة بكل ال videos، من وين أنتي، ليش العربي تبعك مكسرة وهيك أشياء. من وين أنا؟ Officially بس العربي هلا احسن بكثير. اذا شفتوا الفيديو من اول لهلا يعني كثير احسن، وشكرا لكم من مشاهداتكم كمان، هاي بتساعدني كثير. وفي منكم كمان بتحط الكلمات العربي صح بال comments، شكرا هاي بتساعدوني كثير كثير. وهلا من وين انا؟ هلا انا مشكل شوي mixed. من وين أنا؟ Okay، أبوي من فلسطين، من نابلس، وأنا شوي مشكل يعني، وكمان أمي من أمريكا، من ساوث كارولاينا. ويعني هلا أنا كان يعني امتى أنا صغير نحن كنا بالأمريكا شوي، وكمان بالأردن شوي، وهلا يعني نحن بالدبي تقريبا 18 سنة، يعني هاي وقت طويل ما شاء الله. ويعني هلا دبي بيتنا، كنا هناك يعني امي وبي وكمان اخوي ليث كمان بالدبي، وهاي بيتنا. وشو كمان بدي احكيكم، يعني هلا العربي ليش مكسره ومش 100% صح؟ وعشان نحن بالبيتنا ما حكيتنا كثير عربي، ما بعرف ليش، كل عشان امي يمكن نحن حكينا كل شيء بالانجليزي، ولا الانجليزي يعني اللغة الاولاني. بس هلا يعني انا بحط كل ال energy تبعتي ان احكي عربي معكم، وكمان مع العيلة مع اولادي، عشان هاي كثير كثير important، يعني ضروري ولازم نحكي عربي. واذا شفتوا اول فيديو لهلا يعني انا كثير احسن، فشكرا لكم كمان. واذا عندكم اي سؤال ثانيين بس حطوا بال comments below تحت، وان شاء الله انا بجاوبكم قريبا. وشكرا مشاهدين. وهلا انتم تعرفوا من وين انا وليش العربي تبعتي مكسر، بس هلا احسن من كثير، وان شاء الله بتحسن كل يوم كل يوم. اذا حبيتوا هاي الفيديو please like و subscribe. وهلا يعني اذا في كمان اسئله، انا بدي اعمل فيديوهات صغير، like قصير، short short short، بلا فيديو طويل مع كل الاسئله، بس قصير واحسن لكم واحسن الي كمان. وللمره الجاي خليكم حلوين، bye.